أحبابي في الله، ممكن الفنان يتمتع بالمناظر الطبيعية مثل هذا المنظر اللي كتشوفوا فيه. منظر جميل يستحق لوحة جميلة، لذلك اليوم صورت هذا الفيديو باش نحاولوا نرسموا المنظر الطبيعي اللي كتشوفوا فيه. سلام الله عليكم أحبابي، وتحية طيبة مجددة لكم أينما كنتم. اليوم إن شاء الله رسم منظر طبيعي بأسهل طريقة. شدوا معي الرحال وتابعوا معي. بالنسبة لهذا المنظر أحبابي، دائما كندير تقنية خط الأفق السهلة اللي غادي تحدد لكم المعالم ديال الأشجار، وغادي نبدا برسم خط افقي. خط افقي اللي غادي يقسم ليا يعني المنظر الطبيعي، وغادي يحدد ليا الابعاد اللي غادي نخدم عليها، وتجيني تحديد الابعاد وتأطير الابعاد بطريقه سهله. الان غادي نجي بخطين متقاطعين، باعتبار ان الحدود ديال يعني المنظر من هذه النقطة إلى هذه النقطة، ثم هذه النقطة إلى هذه النقطة. غادي نحاول ما أمكن في إطار شكل هندسي مربع أو مستطيل باش نحدد الأبعاد ديال الأشجار اللي غادي نرسم عليها أو نخدم عليها، ثم ندير الخطين المتقاطعين. أو كما قلت، باعتبار نقطة هنا وهنا مربع أو مستطيل باش يسهل عليا المنظر. وغادي نبدا بالشكل الأول كيف ما كتشوفوا، وحاولوا ترجعوا للصور الأولى اللي بديت بها. كاين هنا واحد البناية كيف ما كتشوفوا، ثم غادي نحاول نصعد بالشجرة من هنا، نجيب شجرة صغيرة بالجذع ديالها. بالنسبة للتفاصيل ماشي ضروري ندقق في تحديد او تخطيط التفاصيل بدقه، لان التلوين هو اللي غيعطيني التحديد ديال كل تفاصيل المنظر. المنظر بالنسبه للتأطير جهز ليا. الان غنبداو بالتلوين. عزلت هذا اللون الازرق السماوي، غادي نحاول نرسم الطريق او نلون عفوا الطريق. لاحظوا اللون خليط من الاسود والبنفسجي والاحمر والازرق. اللون الاحمر واللون الاصفر والاسود. لاحظوا هنا غادي نحاول نخفف الالوان باش نديرها كفراش. هنا غادي ندير اللون البرتقالي. غادي ندمج هذا اللون مع هذا اللون، وغادي نحاول ندير لون بينهم. نعطي للون قوة شيئا ما هنا باش نحدد الظل ديال هذه المنطقة. غنمشي بلون غادي ندمج ما بين اللون البرتقالي واللون الأول. لاحظوا غادي نبدا نحدد في الوان ظل الاشجار. لاحظوا الفرشاة احبابي كالعاده اذا نحدد في الوان الظل. لاحظوا كذلك هاد الزاوية ديال الحيط من الفوق
الآن في رسم الجذوع باللون البنفسجي والأحمر والأسود. لاحظوا العمق ديال اللون. الآن اللون الأسود والبنفسجي والأزرق. عندنا اللون البنفسجي والأبيض والأزرق وشيء من الأسود. غنبدا به يعني ألوان السحب. لاحظوا غادي ندير سحب طويلة بهذه الطريقة. لاحظوا الفرشاة ولاحظوا تكوين السحب في الفرشاة. غنبدا انطلاقا من اللون الأبيض، ثم غنمشي باللون بنفس اللون، غنمشي في رسم السحب بهذا الشكل. لاحظوا احبابي الضربات وطريقه ضربات والانشاء ديال الضربات. يعني كما سبق لي او وقلت، يعني تتنوع الوان اشكال السحب وكذلك الوان السحب نوع كهذا الشكل. ولاحظوا كيفاش غنخدم هذا الشكل بطريقه مختلفه تماما. لاحظوا الان غادي نحاول نضيء السحب اللي درت باضافه اللون الابيض. لاحظوا غنديروا ضربات بهذا الشكل باش نعطي اضاءه قويه في ضربات السحب. لاحظوا الضربات دائما كنحاول نخطف الضربات بطريقه يعني جميله وذكيه. نحاول لاحظوا الان هذه المساحه دمجت فيها هذا اللون مع هذا واللون الاخضر اللي في الاشجار باش ندير يعني غندير ظل ديال الاشجار هنا منعكس على الحائط. نديرو هنا ولا ما عطانيش انعكاس غادي نحاول نزيد عليه نفس اللون هنا، ولكن كنظن بان اللون اختاريته كما هو تقريبا. نعم اختاريت اللون تقريبا جميل ورائع. كذلك هنا لاحظوا غنحاول نعطي واحد الظل هنا قوي اللي غيبين ليا. خليط من الاصفر والبرتقالي. لاحظوا اللون ودرجة اللون احبابي. لاحظوا غادي نحاول ندير واحد الرصيف باللون الاصفر بارد، اصفر حامضي يعني اصفر، وضفت عليه اللون الابيض. غادي نبدا نخدم بطريقه هرميه، يعني غادي نجي ونكبر الحجم على حساب المساحه. لاحظوا هذا النوع من الرصيف او رصيف. كذلك بالنسبه لهذا المكان اللي درت هنا فيه الرصيف بالاسود وعطيتو اللون منعكس على لون الشارع. لاحظوا هذه الطريقه ديال التوزيع هنا، يعني هنا كاينه تحديدات، كاين نوع من الحصى، نوع من الاحجار. غادي نحاول نوزع هذا اللون بهذه الطريقه. لاحظوا وكندير الفرشاه مسطحه باش تعطيني هذا الموتيف. لاحظوا الموتيف اللي كتعطيني فرشاه كنحطها فقط باش تعطيني تحدد ليا الموتيف كيفاش كنوزع اللون الابيض والبنفسجي والاصفر والاسود. غادي نبدا نرسم في الشكل ديال حصى. لاحظوا غادي نبدا نرسم في الزليج الان باللون الاصفر والابيض. بلون اخر بنفسجي ابيض واسود واصفر كذلك باش يعطيني التحديدات ديال
ما تبقى من أحجار وجليج. لاحظوا في تفاصيل الإضاءة هنا على مستوى الأشجار. لاحظوا جبت الفرشاة اللي درت بها لون الظل كيف ما شفتوا، غنبدا ندير الآن لون الإضاءة. لاحظوا الضربات اللي كتعطيني هذه الفرشاة الجميلة، يعني ضربات خاصة بالأشجار. غنعطي الإضاءة على الجانب الأيمن عفوا. لاحظوا الضربات أحبابي، دائما نوزع الضربات بشكل معقل، احترم زوايا الظل كما أقول دائما، لأن الظل والضوء قارنان لا ينفكان. وزع هذا اللون اللي هو خليط من الأخضر اللي درت في الأول واللون الأصفر والأبيض وشيء من البنفسجي خفيف، غنوزعو بهذه الطريقة بهذه الفرشاة. لاحظوا باش يعطيني الضربات ديال الأجزاء الصغيرة، الأوراق ديال شجر الأوكاليبتوس. لاحظوا كيفاش غنوزع اللون وغيعطيني هذا الشكل ديال الضربات من هذا النوع. لاحظوا أحبابي، جبت اللون البنفسجي هنا. لاحظوا لون بنفسجي ابيض واصفر وخلطته مع اللون الاخضر عطاني هذا اللون. لاحظوا وكندير بهذا الموتيف اللي كيحدد لي هذا النوع ديال الاوراق الجميله اللي كتعطي شكل ديال الاضاءه ديال الاوراق الصغيره باش تبان في هذا الشكل. لاحظوا نحاول نكتل الضربات شيئا ما. لاحظوا احبابي كذلك الاشجار هنا كذلك غادي ندير لها شكل ديال اضاءه، اللون الاخضر مغاير. لاحظوا اللون الاخضر وكيفاش غيرت الضربات اللي فيه بنفس الفرشاة اللي اسست بها الوان الاضاءه الفوق. لاحظوا دائما كنحاول نكون دقيق في اختيار الضربات ديال الاضاءه. نعطي لون الظل هنا لكل شجره. لاحظوا بنفس اللون ولكن ضفت عليه اللون الاسود، هذا خليط من الاسود والاحمر والبنفسجي. هنا حاولت نقوي، نعطي اللون قوي، لون اسود قوي. لاحظوا دائما باش نحافظ على لون الظل هنا على هذه المساحه. لاحظوا كذلك هنا اضاءه على الجانب الايمن. لاحظوا باللون البرتقالي واللون الاسود واللون البنفسجي والاحمر والابيض كذلك. لاحظوا بنفس عائله الالوان الاولى اللي فتحت ديال الجذوع، ولكن حاولت نعطيها واحد العمق واحد الظل باش تكون غامقه شيئا ما، لانني غادي ننتهي بضوء لون اصفر وبرتقالي وبنفسجي واحمر. لاحظوا نبدا ندير في الاضاءه الان على الجانب الايمن. لاحظوا التفاصيل ديال العروق غتكون هنا كيفاش كاينه، كيفاش غادي نحاول نصنعها هنا من الجانب. مازال غنزيد لون اخر غيحدد لي الاضاءه اكثر. هنا كذلك ندير ضربات خفيفه فقط باش تعطيني. نزيد الاضافه ديال اللون الابيض مع الاصفر باش يعطيني اضاءه قويه اخرى. لاحظوا
لاحظوا العروق كيفاش كتبان مع الاضاءه ديال اللون، وكل ما عطيت اللون اضاءه كل ما كان يعني الشكل اجمل واحسن. لاحظوا ضربات خفيه، الاسود والبنفسجي والازرق. غادي نحاول ندير ظل ديال هاد الشجره. لاحظوا ظل على حسب يعني الوضعيه ديال الشجره. نحاول ندير اغصان هنا، الظل ديال الاغصان. لاحظوا كيفاش كيبان اللون. نحاول دائما نعطيه الظل ديالو. شوفوا ندير ظل بنفس اللون اللي درت هنا باش يعطيني الانعكاس ديال الالوان. لاحظوا حدود الظل ديال الاشجار على مستوى الحائط. هنا ندير انعكاس ديال الالوان، اللون الاسود والبنفسجي والازرق. هنا كذلك نحاول ما امكن نعطي عمق ديال الالوان باش يبانوا الالوان غامقه. الفرشاه خليت فيها اللون ولكن خففتها بالماء، وغادي ندير هذا اللون هنا خفيف الفوق. لاحظوا غيعطيني الانعكاس ديال الالوان تحت. لاحظوا اللون ملي كيتخفف بالماء ما كيبقاش مركز قوي، ولكن ما كيعطي انعكاس تماما. لاحظوا الانعكاس ديال اللون في الحائط كيفاش كيبان. كذلك هنا خفيف الماء احبابي. هذه الفكره حاولوا تزيدوها في اذهانكم باش تحاولوا ترسموا بهذه الطريقه. دائما الصباغه نحاول ما امكن نلعب بها بهذا المصطلح. هنا غنعطي انعكاس ديال الشجره هنا. لاحظوا بهذا نفس اللون ديال هذا الظل هذا اللي كتشوفوا فيه. لاحظوا غنديروا كانعكاس هنا على الحائط. لاحظوا نجيب اللون الاخضر هنا قوي، فيه شيء من اللون الاسود، وغادي نحاول نوزعوه هنا بهذه الطريقه. لاحظوا ضربات ديال اللون الاخضر في المساحه. غنبدا الان في رسم جزيئات من التفاصيل ديال الاجور هنا والزليج. لاحظوا لاحظوا دائما انا حاولت ما امكن احبابي نكون سهل في التفاصيل، لان التفاصيل كثيره. كنكتفي لكم دائما احبابي كيف ما قلت لكم بالخطوات المهمه. نحاول نرسم هنا باب اللون الاسود والبنفسجي. لاحظوا نحاول ندمجو هنا في هذه الناحيه. ندير ابواب هنا. لاحظوا في ابواب اخرى كذلك هنا، كذلك هنا البنفسجي هنا على الزاويه. لاحظوا كذلك نزيدو هنا نضيفو نعطي الوان اللي غتبين لي الاضاءه بشكل من الاضاءه ديال اللون الابيض على الزوايا ديال الشكل والمنظر ديالي. لاحظوا باللون الابيض باش يبين لي الاضاءه على اتم وجه بهذه الطريقه. لاحظوا احبابي اللون الاصفر الاول اللي درتو الضربات الخفيفه باش يعطيني الاضاءه من جديد. كما أقول لأحبابي دائما عين الرسام تلتقط كل شيء في الطبيعة. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذا الدرس وقررتوا باش ترسموا مثل هذا المنظر. ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم.
أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.